السلام عليكم. عندنا هاي غسالة اوتوماتيك، صاحبها يقول نخلي بيها ماي يطلع الماي قبل الماي يطلع قبل. لما جيت تأكدت، طبعا هي ما بيها موتور واتر بامب، بيها بس هاي مجرد شبنة، هاي مثل ما تلاحظون، وسبرينج يضغط يحكم الماي. شنو المشكلة اللي كانت؟ المشكلة هاي القطعة كانت جوا هاي الشبنة، صاير تصير جوا هاي الجبنة، جوا هاي حاشرة، فالماي يطلع قبل. هاي اعتقد مال حزام، يمكن مال حزام، هاي عابرة وخارجة إلى هنا، وتخلي الماي يخرج قبل يطلع.